أتطور ويكون عندي عيادة كبيرة وأشافي الناس. نفسي أتعلم الأولاد. بصير مع الجيش الحر، وبس يصير عندي سيارة بصير أشتغل. بس تصير بصير زلمة ويصير عندي أولاد، أتجوز، شلون تصرف عليهم يا حبيبي شلون. بدي أصير معلم سيارة. أصير تاجر خضرة. بصير أكبر لاعب طابة. بس أكبر بصير أنسيت عرب. بصير أستاذ وأدرب طلاب. بصير دكتورة وأعاون الناس. بصير مهندس.